بكره ان شاء الله الساعه 9 بتوقيت القاهره هيتم تسليم جائزه البالون دور. حبيب قلبي مستر زياد منورنا في فقره الورق. احب اعرفك زياد مصانع محتوى هنا اخونا يعني، وبيقدم مشجع لليفربول. مشجع لليفربول. انت باصص لي كده ليه؟ مشجع لليفربول حقه يا عم يشجع. اللي هو في مشجع للسيراميكا كليوباترا جت على زياد يعني تقريبا 26 ساعه من الوقت اللي انا بعمل فيه الفيديو ده. 26 زياد ما حدش مهتم. هو ايه التفاصيل الزياده دي؟ هو خش في الموضوع بعد اذنك يا زياد. عايز اقول لك كام حاجه مهمين جدا وركز فيهم بالله عليك. يا عم مركز وكلنا مركزين يا زياد انجز. عايز اقول لك ان ال 26 ساعه الجايين كلهم هيبقوا شائعات. شائعات ازاي؟ هتلاقي في ناس هتطلع وتقول ان رافينيا هو اللي هيكسب البالون دور. الله، طب وليه يا ابني نلقح على الناس؟ يا في ناس كتير قالت ان رافينيا هيكسب البالون دور يعني، وحاجات مسربه حتى. بص كده، رافينيا هو اللي هياخد البالون دور. يا رب نص ثقتك وانت بتتكلم يا زياد. او بيتكلم ان هو ابن خالة رافينيا اللي هيكسب. خلاص هو مقرر، هو اللي هيسلمه الجاي. وهتلاقي ناس تانية بتقول ان عثمان ديمبلي هو اللي هيكسب البالون دور. هتلاقي ناس بتطلع وتقول ان محمد صلاح هو اللي كسب البالون دور. الكلام ده ملوش اي صحة اطلاقا. ملوش اي صحه ازاي يا زياد؟ ده زياد مأكد لي ان رافينيا هياخد البالون دور. مفيش اي حاجة او مفيش اي خبر صحيح مين هيكسب البالون دور. طب اللي بيحصل ده اسمه ايه؟ اسمه ايه صحيح اللي بيحصل ده؟ عايزين نعرف يعني. اسمه اجتهادات وشائعات من ناس علشان الرد. علشان ايه؟ اجتهادات وش لا ربنا يبعدهم عننا، ربنا يبعدنا عن الناس اللي هي فما تصدقش اي حد يقول لك مش هصدق اي حد يقول لي رافينيا هو اللي هياخد البالون دور. ان هو يعرف صاحب جايزة البالون دور. ان هو يعرف صاحب جايزة. رافينيا هو اللي هياخد البالون دور علشان اللاعبين نفسهم ما تمش ابلاغ اي لعيب منهم هو هيكسب البالون دور ولا لا. رافينيا هو اللي هياخد البالون. شوف يا اخي سبحان الله، اللاعبين نفسهم مش عارفين وزياد التاني كان عارف. حبيبي يا زياد انا بحبك انت عارف، بس يعني ايه، كان لازم تنور فقره الورقه والقلم. انت طلبتها ونقولتها. بص، في زياد بيقول ان هو رافينيا اللي هياخدها، وفي زياد بيقول ان الناس اللي بتقول ان رافينيا هياخدها بيلموا ريتش. فيعني حاول كزياد تقعد مع زياد وتتفقوا على حاجه وتيجي تقولوها لنا بقى.